صباح الخير. جايلي رسائل كتير النهارده عشان بيسألوا على النظام الغذائي اللي كنت بعمله وقت الفايبروميالجيا، او هل انا لسه ماشيه عليه ولا لا، ولا جالي اعراض جانبيه منه او تعبت منه ولا لا. الحقيقه ان انا نزلت خلال السنين اللي فاتت كذا بوست او كذا فيديو، عملت كمان اعتقد لايف عن النظام الغذائي اللي انا تبعته، او اكتر من نظام غذائي عن الموضوع. وقلت فيه انه انا لما بتبع نظام غذائي ما بمسكش النظام الغذائي كله يا جماعه واتكلم عليه، يعني او امشي عليه بحذافيره بالظبط. لا، انا دايما بيبقى عندي عقل كده ناقد شويه، بياخد شويه حاجات، لازم يتست الحاجات، لازم يسال عن بعض الامور. فلازم النظام الغذائي بالنسبه لي يكون متماشي معايا. فلما اشتغلت على كذا نظام غذائي، انا تنقلت بين كذا نظام وخدت من كل نظام منهم الحاجات اللي تناسبني وتناسب جسمي. فهل السؤال هنا، هل النظام الغذائي اللي انت مشيتي عليه اثر عليكي وتعبك ولا لا؟ لا، ما تعبنيش، بس انا ما مشيتش على النظام الغذائي ده بشكل كامل. اللي عرفته انه دكتور ضياء الله يرحمه، فاحنا يا جماعه احنا ما بنتكلمش عن اشخاص، يعني احنا ناس كبار كفايه ان احنا ما بنتكلمش عن اشخاص، احنا بنتكلم عن انظمه معينه جربناها. لكن عن الاشخاص، فاحنا يعني امتى بننصب نفسنا حكام ان احنا نعرف نوايا الناس، كان من نوايا يعني نواياهم فيها ايه. الناس بتجتهد، كل واحد بيجتهد في مجاله، كل واحد بيجتهد في شغله، كل واحد بيشوف هنا يقدر يضيف ايه وهنا يقدر يعمل ايه. فاحنا ما عندناش السلطه كبشر كافراد ان احنا نقول ده كانت نيته حلوه ده كانت نيته وحشه والكلام ده خالص. فانا مش جايه اتحدث عن اشخاص، وبالذات الموت له حرمه، فلو سمحتوا يعني فكره ان انا اتكلم عن شخص مستحيل اعمل كده. لكن لو هتكلم عن النظام الغذائي، فالنظام الغذائي جربته عشان الفايبروميالجيا بس، لكن اللي اعرفه ان ناس كتير من مرضى السكر تعبوا من النظام ده. طيب سوري، كلت توت فضوافري كلها بقت سودة من التوت الاسود. ما علينا. ف النظام الغذائي اللي مشيت عليه كنت باخد منه حاجات تناسبني وحاجات لا. فمثلا كان ممنوع فيه البيض خالص. هل ما كنتش باكل بيض خالص؟ لا، كنت باكل بيض، بس ممكن افطر مره او مرتين في الاسبوع بيض. هل ما كنتش بس مثلا باكل سبانخ مثلا، او الحاجات اللي هي الورقيه الملوخيه، الحاجات اللي هي تقيله؟ لا، كنت باكلها، بس ممكن مثلا اكل ملوخيه مره في الشهر، مرتين في الشهر. فانا عارفه. يس. اوكي. ماشي يا يونس، enjoy it. معلش احنا في فجنون وانا واصحابي، فاولادنا بيركبوا خيل وبيعملوا حاجات، يونس بيقول لي نركب خيل. ف كنت باكل الحاجه مره في الشهر او مرتين او على حسب جسمي. فلو انت متعوده مثلا كل يوم تاكلي بيض، فلو انت عندك فايبروميالجيا البيض هيتعبك. بلاش تاكلي كل يوم، كلي مره في الاسبوع، مرتين في الاسبوع مثلا، بدلي ما بين الحاجات. فانا اللي انا عملته زي ما انا شرحت قبل كده وحكيت، اني كنت بجرب الحاجات دي مناسبه معايا ولا لا. اتعرفت منها بصراحه، عملت ليست لنفسي كده عن الاكلات اللي بتتعب جسمي، لان جسمي حساس لاكلات معينه. فاتعرفت على الاكلات اللي بتتعب جسمي. اتعرفت على الاكلات اللي بتتعب جسمي وبدات اقلل منها. بدات احطها في اوقات معينه. لو مثلا كنت عند حد او كنت بره وكلت منها، فبعمل حسابي عارفه ان انا بعدها ممكن طاقتي تبقى قليله اليوم ده، وهكذا. كل نظام غذائي او اي حاجه البني ادم حطها خديها قاعده، هي ما فيش حاجه بيرفكت 100%، ومش اي حاجه مخلوقه في الدنيا عشان تبقى فيها كمال، لان ربنا ادانا العقل. فالعقل ده بيخليكي تعرفي هو ده مناسب ليكي ولا لا. فما تقعديش تاخدي كل حاجه وتمشي عليها بحذافيرها بالظبط. اتعلمي عن جسمك. انا خلال الرحله دي من 2000 مثلا و20 لحد دلوقتي 6 سنين بتعامل مع الفايبروميالجيا. اتعلمت كتير عن جسمي، اتعلمت عن اوجاعه، اتعلمت عن صدمات طفولتي، عافيت حاجات كتير واشتغلت على حاجات كتير جوايا انا. يعني هو الفكره انه وانت بتتعاملي مع الفايبروميالجيا، انت مش بتتعاملي مع اللي بره بس او مع جسمك كنظام غذائي، لا، انت بتتعاملي كمان مع الافكار اللي في عقلك، الصدمات اللي في جسمك، البيليفز والمعتقدات والحاجات المعيقه ليكي. فانا ما اقدرش اقول ان نظام غذائي خلاني افضل في الفايبرو. اتس لايف ستايل، ده نظام حياه كامل اشتغلت عليه من كل ناحيه.
عشان خاطر حياتي تبقى افضل مع الفايبر واتعايش معاها وتبقى، مش هقدر اقول تلاشت، بس انا متعايشه معاها بنسبه كبيره جدا، ويقدر اقول ان تاثيرها قل بنسبه كبيره قوي. مش هحط نسب عشان الناس للاسف اتعلمت خلال السنين دي ان الناس بتعلي توقعاتها قوي بناء على النسب بتاعت شخص ما، والان انا شخص بيحب الجري والتنطيط وان انا اعمل الحاجات، فممكن تكون النسبه دي مرهقه لحد تاني مش قادر يوصل لها فيحس انه فشل. فما اتعودت بقى ما اقولش النسب، اقول اعرفي التارجت بتاعك، شوفي انت عايزه تمشي في ايه وتشتغلي عليه جواكي، اعرفي الحاجات اللي بتوجعك والحاجات اللي بتفيدك. انا الشمس تعبتني قوي، ممكن الف وارجع ونقول سي هلو للجاموسه. ف فالدنيا علمتني بصراحة انه مش كل حاجة بتتاخد قفش، مش كل حاجة فيها صح وخطأ وغلط مطلق، مفيش كده، ما لقيتش حاجة كده، ومفيش حاجة كده غير القرآن والسنة هم دول اللي احنا بنمشي عليهم. انا مشيت عكس اتجاه الهوا فانا هتبهدل دلوقتي فدول الصح والغلط اللي احنا الحاجة الوحيدة اللي احنا عارفينها، لكن غير كده مفيش صح وغلط مطلق. فلو سمحتوا انا ما بدخلش في الخناقات دي خالص دخلونيش في الحاجات دي، شخص كده دماغه مع نفسه، بحب اروح ازور الحاجات والناس والتجارب، انا بحب اشوف تجارب الناس جدا، بحب اروح ازور التجارب دي واجربها. انا منهجي في الحياه ترايل اند ايرور فجرب واغلط وتعلم وطور من نفسك فهتفضل طول الوقت تنمو. فما حدش دخلني في الخناقه، يعني ما ارجوكم بطلوا تمنشنوني في الحاجات وتعملوا لي في الحاجات. انا تجربتي الشخصيه مكتوبه عندي على الويب سايت بتاعي، على الاكونت بتاع السوشيال ميديا بتاعتي، الاكونتس كلها فيسبوك تويتر انستجرام، على كل حاجه انا كاتبه كل حاجه، حتى الفيديوز مسجلاها، مش محتاجه حد يقعد كل شويه يعمل لي منشن ويقول لي اميره ردي اميره قولي. انا مش هعمل كده، فما تزعلوش مني لو حد قاعد يعمل لي منشن، انا مش هرد، لانه انا كنت بشارك تجربه. ومن ضمن الحاجات الكلام اللي انا قلته في التجربه دي انه لو سمحتوا يا جماعه التجارب الشخصيه لا تعمم، احنا بنتعلم منها لكن ما ينفعش نعممها، ما ينفعش ناخد التجربه زي ما هي بالنسبه لشخص وحياه ولايف ستايل وانماط سلوكيه وانماط تفكير وحاجات كتير قوي ونروح ناخدها كوبي ونحطها كده ننسخها نحطها على حد تاني. ما فيش حاجه في الدنيا ممكن تقول ان ده ممكن ينجح، فخدي من كل حاجة اللي يناسبك منها، اتعلمي انك تنتقي من الحاجات، لا ترفضيها كلها فتبقي منعتي نفسك من مصلحة ممكن تجيلك منها او حاجة تفيدك، ولا تاخديها كلها مرة واحدة وتفضلي تدافعي عنها قوي فغيرك يتأذي نتيجة لثقتك انت الزايدة فيها. تعلمي كده يعني باك اند فورث كده تروحي وترجعي وتتعلمي من الاشياء. ورحم الله من ماتوا، وربنا يا رب يغفر لكل من مات ويتقبل منه صالح عمله، إن أخطأ فله أجر وإن أصاب فله أجر، وفي أقوال فله أجران. فكل واحد عارف هو بيقدم إيه في الحياة وماشي بنية عاملة ازاي، والنوايا دي بتاعت ربنا مش بتاعتنا خالص. فشكرا جزيلا على اهتمامكم ان انا اتكلم عن الموضوع ده، كل اللي انا هقدر اقوله عن الموضوع، مش هتكلم فيه اكتر من كده، واشوفكم في فيديو جاي. باي.